أنا ملاك. شو عم تعمل هون؟ جيت ساوي شغلي. ما في داعي. أنا أخذت القرار وما حغيره. مأكدة؟ فكروا بالموضوع. A part of thee in the key of what we know to be, every part without thee knows only two can make it life. Thank you.
عندي أحلام كتير
عزيز وحبيبي حبتك عملك فطور؟ وانا قال له ايه وتعمل الاومليت بحبك اسمع صوت البيض والزيت من تحت بس انت ماشي وقفين والله شو بدكم مني عشان بتجاوبوا ما عندك احلام حتى لو عندي احلام قلت لك شو ما عملت معها غير رايي لأنك مضايقة فيك تعمل أي شيء بالعالم غير
إذا مش قادرة تساعدي حالك ساعدي غيرك على القليلة. بس أنا ما طلبت منك تساعدني. أنت فتت كأنه البيت بيتك وقعدت بتحكي مع حالك وتنفعل وتنهبل. ما كنت عم بنهبل. إذا هيدا مش هبل بالنسبة لك، لكن شو الهبل؟ سك يا حصيري. أنت قلت اللي ساعد غيري وأنا عم ساعد مش أكتر. أنت فيك شي مش شرط. يمكن كان هلا عندك بيت وسيارات، يمكن كان عندك ولاد. شو بدهم يعرفوا؟ بابا الغبي وبابا الاهبل. لو ما انت واحد غبي كنت هلا عايش الحياة اللي عم تتمناها. لو ما انت واحد غبي كنت هلا مبسوط بحياتك. لو ما انت واحد غبي كنت كل يوم بتوعى على ريحة البيض المقلي وعلى صوت الزيت. غبي غبي غبي. لا بس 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 خلاص سيدي، خلاص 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 بني غبي. لا لا مش عليكي بس، حعليكم كلكم. كنت حد كل حدا فيكم لما كان بده اياني. ما حدا فيكم اجى لعندي لما انا كان بدي ياكل وكنت متضايق. كنت تقولوا عني غبي غبي غبي، بس انا كنت حقكم. لانه بعرف انه انتم مسوجين من جوا ومخبيين كل شيء جواتكم. حتى اهلي ما وقفوا حدي لما كان بدي اياهم. حتى حبيبتي تركتني وتخلت عني كل ما لفيت. مش حتوقف عليك انت. بس انا ماني غبي، ماني غبي. بتعرفي شو؟ الله يردك، روحي انتحري، ان شاء الله بتموتي. كل شيء حيكون منيح. قوم خلينا نقرب.
الأرض. أحمد، أحمد ما تتركني. أحمد أنت جيت بالوقت الغلط. أنا كنت وحيد، ما كنت بدي أعمل هيك، كنت خايفان. أحمد ما تتركني. ما تخافي، أنا حدك خلص، ما في شي سيء حيصير. أنا ما جيت أغير قرارك. يعني أنت قلت لي جاي تسوي شغلك وتفل. وخلص شغلنا من أول لقاء قلنا. يعني مين أنت؟ أنا ملاك الموت.